واش عندكم تما عقده مع الخليج؟ ما فهمتش انا علاش مساكن هذوك الدراري مساكن اللي كيخدموا في الشيشة وداك الشيء ماشي بشر. راه اوروبا راه pire، راه البنات كيخرجوا غير بشويرطات. تحياتي بنات بلادنا اللي عندنا في دبي. كلهم كاينين. تحياتنا لبنات بلادنا، الجالية المغربية كلها، البنات والدراري. كاينين اللي خدامين في l'aéroport، كاين اللي خدامين في les restaurants، كاينين les hôtesses de l'air، كاينين. لا لا، ما دير لي هكاك بليده. وكملي. لا لا لا، شوف راك بشرف عليك بليده، attention، قديم عليك السوشيال ميديا. وكملي. تحية من الجالية المغربية المقيمه في الخليج اللي كلهم. خدامين في l'aéroport. دراري وولاد. كاينين اللي خدامين لا. في الصالونات. اجي، وانتم في اوروبا كاينين تا هما بنات، راه كيخرجوا غير بالشرطات، وما حنايا راه كنخرجوا حنا مستورين. علاش عندكم هاد النظرة الخايبة على البنات اللي كاينين هنايا؟ علاش؟ مع الاسف كاينين، مع ان في اوروبا راه كيديروا le pire des pires، راس خدام على راسو. كلشي خدام على راسو. bien sûr، راه الدول العظمى هذه، راه الدول العظمى الخليج، الدول ديال البترول وديال الغاز، راه كلشي خدام. باش تجي هنايا، باش تكون عندك اقامتك وتخدم، راه خصك تكون عندك خدمه، وظيفه. donc راه اوروبا راه pire، راه البنات كيخرجوا غير بشويرطات وراه كيديروا فضايح الكحله. راه كتشوفوهم في اللايفات كيضربوا الكاس في اللايف هنا، راه ما تقدرش، alors que تما كيديروا ال pire des pires. قضية رائعه. شوفي، انا كنتضامن مع جميع الفئات. اي بلاد فيها الخايب وفيها الزوين. راه امريكان وفيها امريكانيين خايبين ومزيانين. وحنا بنات المغرب الله يسهل عليهم، اي وحده اللي ما عندهاش الله يسهل عليها، اللي خدامه الله يسهل عليها، اللي ما مجوجات الله يسهل على الدراري والبنات. ديما طلب الخير والسلامة باش يجيك السلام. نادي الدنيا. انت بغيت نسولك. انا ما تسوليش على حياتي الشخصيه، ما تسوليش حاجة privée، لا غنجاوب. حياتك الشخصية انت هي ريهانه غنسولك. وانا اكثر من ريهانه، راه القايده خيتها واش نيتك. انا بغيت نسولك، واش كتشجعي بنات البلاد يطلعوا يدبروا على راسهم في الخليج؟ نشجع عليا ميسي، نشجع عشان اللي ما نشجع. اللي جاتها شي خدمة في اي بلاد، طرف الخبز، الله يسهل عليها. جاك في السودان، جاك في اوروبا، جاك في الخليج، اللي جا شي طرف الخبز وشي خديمه حلالا طيبه، سيره بنت الناس، يسهل عليك. علاش واش عندكم نتوما عقده مع الخليج؟ ما فهمتش انا، عندكم شي عقده واقع؟ علاش باش كتشوف بنت مغربية كتزوج شارف فرنساوي باش دير الاوراق؟ ايوا مسكينه راه تزوجات براجل اوروبي ماجوسي، ماشي مشكل. وملي كتزوج خليجي كتقول لك لا، كديروا عليها ها مسكينه. علاش؟ ما فهمتش. نقول لك واحد الحاجة وتثقي بيا، عشان شنو هو الحلم ديالي؟ نجمع 40 مليون، نشري لبا برطمه ب 37 مليون، تبقى لي 3 المليون ناخذ بها فيزا للامارات نخدم جمار. هذا هو الحلم ديالي. هما مساكن دوك الجماره مالهم؟ ماشي رجال مساكن. راه دابا انا شنو قلت لك؟ قلت لك باغي الحلم ديالي باغي نطلع نخدم جمار في الامارات. لا، هذا سميتو الطنيز. راه كاينين دراري خدامين في الجمر مساكن ديال الشيشه، تحية ليهم. كاينين دراري خدامين في ستيوارد، كاينين دراري لا.